شباب، اي وصلنا السنسور. طبعا هو المفروض يكون مايل او المفروض. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من حلقات LS1. أحب بداية أني أهنيكم بمناسبة عيد الفطر المبارك. أسأل الله أن يعيده علينا وعليكم سنوات عديدة وأزمنة مديدة. قبل ما نبدأ الحلقة، اللي مش مشترك في القناة يشرفنا بالاشتراك فيها، وإذا أعجبكم الفيديو فما تنسوا دعمنا باللايك والاشتراك في القناة. اليوم راح أتحدث عن موضوعين. الموضوع الأول هو اللي ما شاف حلقة الكابريس على الداينو يشرفني ويشوفها. اكتشفت بعد ما سويت الداينو انه الداينو اللي انا سويت عليه التست هو من نوع موستنج. وهذا الداينو مخصص لسيارات الدفع الرباعي. وطبعا الكابريس زي ما انتم عارفين هي دفع خلفي، وبالتالي القراءات اللي جات من الداينو حسب ما قرأت من قراءات وبحثي في الانترنت فيها نقص عن المعدل الطبيعي بالنسبة لسيارات الدفع الخلفي. فبعد قراءات عديدة عرفت انه في مارجن 12% نقص. السيارة في الحقيقة أعطت هورس باور أعلى من اللي طلع من الداينو. لو إحنا عملنا تيست على داينو عادي كان حتعطينا 12% أعلى. بمعنى إنه الهورس باور اللي طلع من السيارة واللي كان 270 هورس باور على الويل هو في الحقيقة 306 مش 270. المعلومة هذه أنا بحثت عنها كثيرا، وسألت فيها بعض أصحاب الخبرة وأفادوني بأنه هذا الكلام صحيح. فاللي حاب يزودنا بمعلومات في هذا الموضوع يشرفنا بالتعليق في الكومنتس. الموضوع الثاني استعدادا لموضوع البرمجة والتعديل في السيارة. في جهاز لا غنى عنه. طبعا انا عندي جهاز الاتش بي تونر اللي هو بنستخدمه في التعديل على كمبيوتر السيارة وبرمجتها. لكن انت محتاج قبل ما تعمل اي برمجة على السيارة انه معدل البنزين والهواء في المحرك يكون مضبوط. طبعا حسب ما هو معروف المعدل الطبيعي هو 14.7 اللي هو 14.7 في السيارات في كل السيارات. وهذا هو بيؤدي لانه انت تحصل على افضل اداء من المحرك، وفي نفس الوقت استهلاك الوقود يكون جيد. اذا زاد عن ال 14.7 في احيانا قد يؤدي هذا الكلام انه يحصل نوك في المحرك، وبالتالي ممكن يصير معك مشاكل. ممكن المحرك يتعطل اذا زاد كتير واذا نقص عن كده معناه انت عندك خليط البنزين والبترول، الهواء والبترول، البنزين عالي، وبالتالي انت بتفقد برضو طاقة في المحرك نتيجة لأن السيارة بتصرف بترول زيادة. وممكن يصير عندك زي دخان أسود يطلع من ورا، وبالتالي انت بتضيع بترول وما بتحصل على طاقة. فأنا علشان أكون في السيف سايد، وعشان أكون قادر على اني اعدل هذا المزيج، اشتريت جهاز اللي هو الانوفيت. هذا اللي هو جهاز قياس مزيج البترول والهواء في غازات العادم. فخلينا مع بعض نفتح الصندوق ونشوف ايش المكونات حقته. طبعا في عدادات بتركب ثابتة على السيارة، فانا فضلت اجيب النوع المتحرك هذا على اساس اني اقدر استخدمه في عدة سيارات بدل ما يكون ثابت لكل سيارة. انه صراحة سعر السنسور حق الاكسجين هذا غالي. بالنسبة للشخص اللي بيبرمج عدة سيارات بيحتاج نوع اللي هو المتحرك. فخلينا نشوفه مع بعض. أنا فتحته قبل كده بس حبيت إني أشارككم الموضوع. طبعا هذا هو الجهاز الانوفيت. الميزة تبعته إنه أنت ممكن تستخدمه حتى في فحص أعطال السيارة لو وصلته بالأو بي دي 2، او تعمل بيه ريست حتى للاخطاء، تستخدمه كسكانر.
فهو في عدة مخارج، وتقدر حتى تركب عليه كارت ذاكرة، وتسجل القراءات اللي بتجي من السيارة وبعدين تفرغها على الكمبيوتر. من الميزات الجميلة فيه أيضا إن أنت ممكن توصله بالكمبيوتر وتاخذ القراءات مباشرة من السيارة على جهاز الاتش بي تونر، وتعمل لوج عليها. وبالتالي هذا بيساعدك في البرمجة، ويسهل عليك التعديل على الاي سي يو حقت السيارة، انك حتاخد الايرور اللي بيطلع على طول، وتقدر تعمل يعني البرمجة بشكل سريع بقص ولصق القراءات. هذا الجهاز. وبعدين في عندنا بس في هو عيبه صراحة الأسلاك هاي اللي بتوصل بالكمبيوتر ما بتجي معاه، بس في بعض الباكج بتجي كاملة. أنا اشتريت الأسلاك هذه بشكل منفصل عن هذا السلك اللي هو السيريال كيبل. يعني هذا السلك بتوصله بالجهاز هنا، وصله بالجهاز وين هنا مثلا. بعدين بتوصله بالسيريال كيبل هذا. هاي الأسلاك أنا شريتها بشكل منفصل، وبتوصله بالكمبيوتر، فبتاخذ القراءات من الجهاز على طول على الكمبيوتر. عموما هو هذا يعني يعتبر اكسسوري. اهم شيء في الجهاز هو الحساس. هذا الحساس بيجي بشكل منفصل، حساس اللي هو الاير فيو ريشيو. وهذه القطعة هي اللي بتخليك تقدر تستخدمه على عدة سيارات. بتدخلها في فتحة الاكزوست من ورا، وبتوصل بالسلك هذا بيجي معاه اكستنشن طويل هذا كده، بتوصله بهالطريقة، وبعدين بتوصله على الجهاز الانوفيت هكذا. بتقدر ان انت تستخدم على فكرة 2 سنسور. الميزة تبعت الانوفيت انك بتقدر تركب 2 سنسور اذا كان انت عاوز تقيس الاير فيو ريشيو من السيارة عندك في بانك 1 وبانك 2. اذا كانت 6 سلندر على شكل في او 8 سلندر على شكل في، ممكن تركب 2 سنسور وتاخذ القراءات من ال2 سنسور على الانوفيت. ميزة انه بياخذ 2 بورتس، يعني ممكن تركب، بس هو في العادة واحد كافي جدا. آه هذه طبعا هم معطينك معاه سلك طويل على اساس ان انت ممكن تركبه في فتحة الاكزوست من ورا، وتاخذ الجهاز معاك داخل السيارة، وتسوق السيارة وتقدر تشوف القراءات حقت الاير فيو ريشيو. ان شاء الله حنحاول نعمل تجربة في الفيديو هذا، وندخل نستخدمه على الكابرس ونشوف هل الكلام هذا صحيح. وبعدين ميزة الجهاز ايضا بيجي معاه اللي هي القطعة اللي انت ممكن تثبت الحساس بشكل ثابت في السيارة. وغالبا هذا اللي انا حسويه، لانه انا شغلي كله على الكابرس حيكون اغلب الوقت. فطبعا هذا بيعطيك قراءات ادق من انك تركب الاكزوست بالطريقة اللي هي بتاعت الاكزوست الخلفي. لانه انت لما تركبه في الاكزوست الخلفي فيه هواء بيجي من الهواء الخارجي، خاصة لما تكون السيارة على الريس العادي يعني على الايدل. ممكن تكون القراءات حقت الحساس في هاي اللحظة مش دقيقة 100%، لكن لما تمشي السيارة حيعطيك قراءة اوكي. لكن هذا طبعا بيتركب تحت على طول بعد دبات يعني دبات البيئة. بتركب هذا البلج وتفك الحساس هذا من يعني هذا الحساس بينفك. طبعا انا بس رابطه بالقوة بصراحة، فما حقدر افكه الان. بتركبه هنا بشكل ثابت، وتقدر توصل حتى هذا الحساس هذا نوعه بوش، تقدر تركبه على العدادات الاير فيو ريشيو العادية الصغيرة اللي بتتركب على جنب الاي بيلر او على الطبلون. ف وتثبت هذا الحساس فيه وتوصله على الجهاز. هاي من الميزات. من ميزات الجهاز برضو انه بيشتغل على من ميزته انه ممكن تستخدمه على المخرج ال 12 فولت اللي داخل السيارة. برضو بيركب في سوكت خاص فيه هنا زي ما احنا شايفين كذا، بيركب معك وخلاص. برضو هنا عندك مثلا اذا حبيت توصله بالكمبيوتر عشان تاخذ القراءات مباشرة من الجهاز على من كارت الذاكرة اللي راكب هنا، ممكن تركب كارت ذاكرة وتعمل لوج
وتوصل وتاخذ القراءات من الذاكرة. فخلونا مع بعض كده نطلع ونركبه على الكابرس ونشوف الاير فيو ريشيو حق الكابرس هل هو مضبوط ولا مش مضبوط. السيارة طبعا ما عليها تيربو، ما عليها اي شيء، بس عليها داون بايب وعليها فلتر. يفترض انه الاير فيو ريشيو تبعها يكون مضبوط، لان احنا ما عدلنا اي شيء على اعدادات المصنع. فهيا بنا نجرب الجهاز على السيارة. الان احنا حنركب الحساس على الاكزوست. بصراحة المفروض يكون مايل شوية، بس نضبط الكابرس شوية، اضطر اركبه بالمقلوب. نوصله لداخل السيارة. شباب، وصلنا السنسور. طبعا المفروض يكون مايل او لفوق شوية، لكن يعني تركيبه شوية صعب لانه جاي الاكزوست. عموما هذا بيسووه عشان يخافوا من الكوندنسيشن، لكن احنا طبعا الجو جحيم الان، الجو حار جدا الان، ما في خوف من الكوندنسيشن. فهذا هو السلك، مديته داخل هنا من الكرسي الخلفي، ووصلت الجهاز بالبلاعة، وهذا هو الجهاز. الحين حنشغل السيارة ونشوف القراءات. هاي يا شباب الحين قراءة العداد الاير فيو ريشيو، والسيارة واقفة، يعتبر جيد. الحين حنمشي بالسيارة ونراقب الاير فيو ريشيو كيف شكله. فهيا بنا. طبعا بالنسبة لسيارات التنفس الطبيعي يعني وكل السيارات المفروض يكون الاير فيو ريشيو في حالة المشي العادي حوالي 14.7 14.8 كذا في هالحدود. وعند الدوش يعني المفروض بحدود ال 12.5، ممكن يعني اقل من كده شويه، بس عشان ما يكون المزيج يعني ريتش كثير في بترول. اما السيارات اللي فيها فورس اندكشن زي السوبر شارج او تيربو، عند الضغط ممكن ينزل حتى ل9 او اكثر شويه، اقل شويه 9 يعني تقريبا 9.5 9.7. طبعا احنا عندنا سياره ناتشرال اسبريتد، يعني ما فيها اي ضواغط توربينيه. وطبعا بتحتاج احيانا تعدل الاير فيو ريشيو لما تركب، اذا ركبت هيدرز وثلاجه وثروتل كبير حتحتاج ان انت تعدل الاير فيو ريشيو، لانه حيكون عندك الهواء اكثر من البترول، فحيكون المزيج لين. في الحاله بتحتاج ان انت تعدل تبرمج السياره على الاير فيو ريشيو. طبعا انا الحين بشيك على الاير فيو ريشيو. ليش؟ عشان انا حسوي برمجه حقت تايمينج. فالمفروض قبل ما اعمل البرمجه حقت التايمينج اشوف الاير فيو ريشيو في السياره هل هو مضبوط ولا مش مضبوط. لو كان مش مضبوط بعدل الاير فيو ريشيو، بعدين ببرمج التايمينج تبع السياره. فالحين احنا مثلا حندوس دوسه بسيطه ونشوف متى مثلا اللي وين حينزل لحظه. الحين ندوس شوي نشوف. لاحظوا انخفض كيف؟ نزل ل 13 تقريبا. يعني الاير فيو ريشيو في السيارة مضبوط تمام. الحين ممكن نبرمج تايمينج او اشياء اخرى واحنا مطمئنين. يعني كان هذا، حبيت بس نعرفكم على الموضوع تبع الاير فيو ريشيو على الجهاز اللي انا اشتريته، والخطوات اللي انا بسويها على اساس اني ابدا البرمجه. اتمنى الحلقه تكون اعجبتكم. ان شاء الله في الحلقات القادمه راح يعني نتكلم عن يعني تجهيز السياره للبرمجه في موضوع الحراره والاشياء الاخرى هذه.
لانه اهم حاجه قبل ما تبرمج هي ان تكون حراره السياره كويسه، لانه اي برمجه انت حتعملها حينتج عنها ضغط على المحرك، فلازم يكون عندك دوره التبريد في السياره مضبوطه 100%. حنشتغل شويه على هذا الموضوع وبعدها ان شاء الله نبتدي في البرمجه. طبعا انت اذا سويت كام، ركبت كام او ركبت هيدرز او غيرت ثلاجه او ثروتل، يعني ركبت اشياء اكبر، حتحتاج انك تعدل الفيول ريشيو في الاول، تبرمج الكمبيوتر تقول له، لانه كميه الهواء اللي بتكون داخله كبيره فلازم يعادلها، يدخل بالمقابل كميه بترول زياده. فهذا هو الغرض الاساسي من موضوع الاير فيول ريشيو. الجهاز هذا حيوريك اذا كان كميه الهواء اكثر حتحتاج تزود كميه البترول، واذا كانت كميه البترول اكثر حتحتاج تزود كميه الهواء او تقلل البترول، لانه كميه الهواء يعني من الصعب التحكم فيها، فانت بتقدر تتحكم في كميه البترول اللي بتدخل المحرك، او اما تقللها او تزودها. وهذا بيكون حسب القراءه اللي انت بتاخذها من الجهاز بتاع الاير فيول ريشيو. اتمنى الحلقه تكون اعجبتكم، ولا تنسوا تدعمونا باللايك والسبسكرايب والشير، ونشوفكم في حلقه قادمه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.